السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى على قناتي. سأقدم لكم اليوم وصفة جدا فعالة لعلاج الكحة ونزلات البرد بطريقة جدا سهلة وآمنة. الوصفة صالحة للكبار وكذلك للصغار ابتداء من عمر السنة. إذا كانت هذه أول زيارة لكم للقناة أدعوكم للاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. وعلى بركة الله نبدأ الوصفة. أول مكون لدينا وهو الزبيب أو العنب المجفف. بالنسبة للزبيب في هذه الوصفة فسيعمل على علاج وإخراج البلغم من الصدر وكذلك علاج جميع أعراض نزلات البرد وخصوصا الكحة. سنحتاج تقريبا لملعقة كبيرة من الزبيب المجفف أو العنب المجفف. نضعها في كوب على هذا الشكل، ثم نحضر ثاني مكون وهو حبوب الحلبة. الحلبة جدا فعالة لطرد البلغم وتنقية الصدر وتسكين السعال أو الكحة وتليين الحلق والصدر. نحتاج تقريبا لملعقة صغيرة من حبوب الحلبة. الحلبة مفيدة جدا كذلك لعلاج حالات الربو والتهاب الشعب الهوائية. ثالث مكون معنا في الوصفة وهو القرنفل أو ما يسمى في الدول العربية حبوب المسمار. هذا شكلها هي معروفة في جميع العالم والدول العربية. للقرنفل دور فعال في علاج الكحة وطرد البلغم من الصدر وتنظيف الشعب الهوائية من البلغم، كذلك يساعد على علاج جميع أعراض نزلات البرد عند الأطفال وكذلك عند الكبار. سنحتاج في هذه الوصفة إلى كمية بسيطة تقريبا إلى 3 حبات من القرنفل. سنحتاج لإزالة الحبة أو البذور المتواجدة في أعلى حبة القرنفل بهذا الشكل. ننظفها جيدا من البذور. بعد ذلك نضيف الحبات إلى الكوب مع بقية الأعشاب. من الممكن أيضا تحضير وصفة أخرى من حبوب القرنفل لعلاج السعال أو الكحة ونزلات البرد، مكونة من 7 حبات من القرنفل. نضيفها إلى تقريبا نصف لتر من الحليب السائل، ثم نقوم بغلي الحليب وحبوب القرنفل مع تغطية الإناء. بعد أن يغلي الحليب نتركه إلى أن يصبح دافئا ونتناول كوب من المغلي، ثم نقوم بشربه مباشرة قبل النوم. بعد أن أكملنا جميع مكونات الوصفة، بعد أن أضفنا حبوب الزبيب والحلبة والقرنفل، نقوم بملء الكوب بماء مغلي بهذا الشكل، ثم نغطي الكوب بصحن، ثم نتركه مدة 4 ساعات على الأقل. بعد ذلك ممكن استخدامه. إذا كان المصاب أو المريض يا إما شخص بالغ أو طفل مصاب بنزلات برد مختلفة، يعني كحة مع زكام مع التهاب حلق أو التهاب لوزتين، أقوم في العادة بشي فص من الثوم بهذا الشكل. نقوم بشيه على النار إلى أن يحترق قشر الثوم تماما، ثم أقوم بتقشير فص الثوم لأحصل على حبة من الثوم المشوي بهذا الشكل. تعمل كمضاد حيوي طبيعي جدا قوي لعلاج نزلات البرد القوية. بعد ذلك نأخذ فص الثوم وهو لازال ساخن جدا، نضعه في القليل من الزيت، نغمسه بهذه الطريقة. بعد ذلك نقوم بعمل ثقب بواسطة الشوكة داخل حبة الثوم.
كما ترون في الفيديو. بعد ذلك يقوم الشخص المريض أو المصاب بنزلات البرد القوية بإدخال فص الثوم من فتحة الشرج أو الدبر أعزكم الله. نقوم بهذه العملية في المساء قبل النوم. لا تقلقوا من إبقاء الثوم داخل الشرج لأنه سيخرج مع الفضلات أعزكم الله في ثاني يوم. بعد مضي 4 ساعات على نقع الأعشاب يعني في الماء المغلي. أنا هنا قمت بغلي الأعشاب لتسريع العملية. نقوم بتصفية الخليط بهذا الشكل. من الممكن أيضا أكل حبات الزبيب المنقوعة وكذلك حبات الحلبة مع إزالة حبوب القرنفل. بالنسبة لطريقة الاستخدام فهي جدا سهلة. يقوم الشخص المصاب بنزلات البرد أو المريض بالكحة بتناول المشروب بهذه الطريقة كما هو، ويمكن أيضا تحلية المشروب بملعقة صغيرة من عسل النحل الطبيعي. نقوم بإضافتها في المشروب. بعد ذلك نقوم بتناول المشروب دافئا قبل النوم. هنا سأضيف ملعقة صغيرة من العسل. العسل في هذه الوصفة سيقوم بإضافة فيتامينات ومعادن إلى الوصفة، وكذلك يساعد في العلاج. وكذلك بالنسبة للأطفال سيقوم بإضافة نكهة حلوة محببة إلى الأطفال. نقوم بتحريك العسل في الإناء أو في الخليط إلى أن يذوب تماما. بعد ذلك يقوم الشخص المصاب أو المريض سواء كان كبيرا في السن أو طفل يقوم بشرب كوب إلى كوبين في اليوم، خصوصا في الليل قبل النوم. ممكن استخدام الوصفة مرتين يوميا. يتم استخدام الوصفة يوميا إلى حين الشفاء التام. تقريبا تأخذ الوصفة مدة 4 إلى أسبوع تقريبا ليتم الشفاء التام بإذن الله. الوصفة جدا مضمونة وآمنة في الاستخدام للأطفال وكذلك للكبار. أتمنى أن تجربوها وأن تنال إعجابكم. لتساؤلاتكم أو استفساركم ألف مرحب بكم في التعليقات. دمتم بألف خير والسلام عليكم.